بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم بسم الله الرحمن ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده زادك الله نورا وجمالا. بارك الله في صوتك. ولقد آتينا داود وسليمان علما ولقد آتينا داود وسليمان وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم الله حلو.
شاء الله، ما لهذا الجمال، ما لهذا الأداء. حلوة. وورث سليمان أحسنت. صوت رهيب ما شاء الله. وقال يا أيها الناس إنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. يا حلاوة، يا جمال، يا جمال، يا جمال، يا كذا حبيبي، يا فنان. إن هذا لهو الفضل المبين. إن هذا لهو الفضل المبين. طولا. الله الله الله، سيكا عجيبة. الله الله طولا. الله يبارك في صوتك، بارك الله في عمرك. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم أحسنت يا عيدي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. أحسنت وأجملت ما شاء الله. هكذا أحسنت حق الأداء. وهم لا يشعرون. وهم لا يشعرون. أحسنت يا عيد يا فنان. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك أحسنت. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم